الحمد لله أنا رجعت للماضي، الماضي الجميل، رجعت للحنين. طبعا ذكرياتنا مع الوالد، ذكرياتنا مع العائلة، ذكرياتنا مع الناس المقربين. الحمد لله أنا بدأت يعني أرجع لهوايتي القديمة، يعني هذا حب الشيء هذا بالنسبة لي للآن موجود. طبعا احنا صغار يعني كنا احنا واخواني والوالد الله يرحمه والعائلة يمكن الكل، يعني كنا نطلع للمزرعة، قطف الثمار، المحصول الزراعي، كانت متعتنا كلها في المزرعة. رجعت الحين للماضي، يعني هذه حياتنا الطبيعية الحمد لله. يعني قطفنا الثمر وطلعنا النخل وطلعنا، ما خلينا ولا شيء الحمد لله، هذه حياتنا. بعد ما خلصت مشواري الرياضي ولله الحمد عدت للحنين الماضي يعني، وهذه الثمرة الآن موجودة الحمد لله. المنتجات الزراعية في تبوك معروف، يعني الآن المزرعة ما شاء الله موجود فيها كل شيء، العنب، التمر، المنتجات الأغلب موجودة، الحمضيات، وهذا مكان مجتمعنا احنا والعائلة دائما احنا هنا. يعني طبعا أنا من الناس اللي أحب المنتجات الزراعية بشكل كبير، يعني دائما يعني أتذكر الماضي وأتذكر الحين، يعني الحمد لله ما تغير شيء، المتعة هي الحمد لله. الإنسان هو اللي يمتع نفسه في مجال أي عمل. الغذاء جزء كبير من حياة الإنسان. تبوك أكيد إنها أثرت علي. إحنا مناخنا أصلا مناخ زراعي، مناخ جميل جدا، يعني في إنتاج الزيتون، في إنتاج الورد، في تبوك الورد. حبيت الفكرة هذه إني أنا أسويها تكريما لتبوك الورد. يعني تبوك يمكن في ناس كثير يمكن ما تذكر تبوك لأنها في الشمال، أو بالعكس تبوك الآن أقيمت فيها بطولة دولية، فيها مهرجان الورد، موقعها الجغرافي جميل جدا تبوك. الوطني هو أول نادي بدأت فيه، طبعا هذه احنا كنا في الممتاز ولها يعني ذكريات جميلة، لذلك أنا حبيتها تكون موجودة. الأهلي يعني الأهلي هو الراقي، الأهلي هو الكبير، الأهلي هو البطل. يعني الأهلي لي أيام جميلة فيه صراحة الأهلي، وهذه يعني ممكن أقدم تيشيرت عندي الآن موجود، يمكن حوالي 17-18 سنة. جميل. طيب القادسية الحب القادسية يعني كانت من الأشياء اللي هي كانت يعني كنت أنا حاب أنهيها يعني بشيء جميل. كان أكثر اهتمامي بالنسبة لنادي القادسية هو صعود الدوري جميل، والحمد لله تم صعود القادسية. الآن القادسية فريق ثقيل يعني. طيب ايش احلى اكله تسويها وتتقنها؟ والله انا احب الباستا، يعني بشكل كبير. هي اكله خفيفه واكله رياضيه. اكثر الرياضيين هو الاكل الباستا والاكلات الايطاليه بشكل عام. يعني العمل فيه متعه كبيره، يعني الناس ما تتخيل ايش المتعه في العمل او في البزنس بشكل عام. هذا تشيكن، جريل تشيكن. هذا الاستري صوص، هذا طبعا التبانياكي، اكل ياباني يعني. هذا التبانياكي، هذا النودلز. طبعا هذه رساله للشباب السعوديين اللي احيانا يقول لك انا ما اشتغل في المطاعم بالعكس عمل ممتاز، عمل ممتع، يقدر يحصل منه رزقه طيبه ان شاء الله.